نعم. من مثل الصحيفة السجادية فيه دعاء للصحابة، نعم. الصلاة على صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه. في نهج البلاغة في فقرات كثيرة للإمام علي في الإشادة بالصحابة. نعم. وكذلك حتى في كتب الشيعة، حتى في بحار الأنوار، نعم. وحتى في سائر الكتب والكافي. تجد فيها أشياء كثيرة إيجابية أيضا. جميل. وفي الكافي أشياء كثيرة إيجابية. لما لم يأخذ بها الشيعة؟ نعم، عملا يأخذون بها. يعني الشيعة الآن، نحن الشيعة في المملكة، هل كل شيعي في المملكة كل يوم يسب الصحابة وله قرآن محرف؟ من لم يأخذ بها؟ يعني الآن الشيعة في المملكة الموجودون الآن خلال هذه السنين، من منهم أظهر شيئا فيه تحريف للقرآن؟ من منهم سب ولعن الصحابة من العلماء؟ يعني لماذا إثارة هذا الموضوع في كل يوم؟ وحتى في الأسماء التي استشهد بها، يعني يقول عن الإمام الخميني، يأتي بكتاب قديم للإمام الخميني ويغفل عن عشرات أو مئات البيانات التي أصدرها الإمام الخميني يدعو فيها إلى الوحدة بين السنة والشيعة. أنا لست هنا في مقام الدفاع عن أحد، لكن أدعو إلى الموضوعية. الخميني أعلن أسبوع سماه أسبوع الوحدة بين السنة والشيعة، ويصدر بيانات ودع الشيعة لكي يصلوا خلف السنة في الحرمين الشريفين. لماذا نحن نأخذ شيئا ونترك شيئا؟ طيب شيخ حسن كم للسنة من مسجد في طهران ما دام الأمر الخميني هو الحاكم وهو الإمام والحجة والمرجع، والسنة يقرأ قرابة 16 أو 17 مليون، ووضعهم يمكن يهود إيران أحسن حالة من السنة في يعني هنا مسائل ترى يعني أنا وإياك وراءنا من سوف يناقشنا. أنا كان كلامي حول ملاحظة للشيخ السعيدي. نعم. أنه لا يصح أن نختصر التراث الشيعي كله في بعض الروايات أو بعض المرويات. طيب ماذا نفعل بهذه المرويات؟ ما رأيك فيها؟ وفي كتب السنة ماذا تصنعون في المرويات؟ ما عندنا مشكلة. وفي فتاوى السنة ماذا تصنعون في المرويات؟ السنة عندهم تعصب لصحة الحديث وسلامة السند. نعم. ما عندهم مشكلة، ولذلك لا يرون يعني لا غضاضة أن يقال هذه المسألة مردودة على هذا العالم وغفر الله له وجمعنا به في الجنة، ولا يؤخذ منه لأنه استدل بحديث ضعيف والأصوب وعدم. ثم أيضا إذا جاء بالدليل وصله بالسند مالك عن نافع عن ابن عمر عن بالزناد عن العرج عن أبي هريرة إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، نافع عن عروة عن عائشة. لكن السند هنا مشكلة المرويات التي لا زمام لها ولا خطام. نعم. أحسنت. فأنا أقول إذن إحنا لا ينبغي أن نشغل أنفسنا ونشغل الناس بما في كتب التراث. تعالوا نصنع واقعا جديدا، تعالوا نتحدث حول مشاكلنا وقضايانا التي نعيشها. أرد على وهذه المراجع يعني نحترمها أم نحرقها أم نلغيها أم نهدرها؟ إيش رأيكم كبقية كتب التراث نأخذ منها ما نراه موافقا للكتاب والسنة وكما هو موجود عند الشيعة. الإمام الصادق نروي عنه وكل الشيعة يأخذون بهذه الرواية، وكثرة ما ورد عنكم ما ورد عنا فاعرضوه على كتاب الله وسنة رسوله، ما وافق كتاب الله فخذوه وما خالف كتاب الله فاتركوه. أحسنتم. نعم. ولكن مثل هذه الدعوة يا شيخ حسن، نعم، هل لها قبول في الأوساط الشرعية الشيعية؟ بكل صراحة، دعنا نتحدث بكل صراحة. ما تقوله يأسر اللب الحقيقة ويجعلنا ننجذب إلى هذا الخطاب الجميل وكلنا نوافقك فيه، ولكن ما مدى قبوله لدى المرجعيات الشيعية؟ نعم. تعال لملاحظة أخرى قالها الدكتور السعيد الشيخ السعيد. نعم. أن موضوع المواطنة وحقوق المواطنين هذا لا يهم طلبة العلم. نعم. وإنما ينبغي أن يكون الحديث فيه مع الدولة. نعم. أنا أريد أن أعلق هنا أن الدولة أعزها الله تعطي اعتبارا كبيرا لطلبة العلوم الشرعية وللجهات الدينية، وأنا أعتقد أن بعض الجهات الدينية تحرض بعض أجهزة الدولة ضد المواطنين الشيعة للانتقاص من حقوقهم. أجهزة الدولة لا مانع لها أن يبنى مسجد للشيعة، أجهزة الدولة وقوانين الدولة لا مانع لها أن تبنى حسينية للشيعة، أجهزة الدولة لا تمنع أن يتساوى المواطن الشيعي مع بقية المواطنين في كل المجالات والحقوق، ولكن تحصل حالات من التحريض. مثلا، ولا أريد أن أفتح كل الملفات، في مجال التعليم تعليم الذكور ما عندنا مشكلة أن تكون مدارس أهلية في مناطقنا في القطيف والأحساء، عندنا مدارس أهلية كثيرة،
ولكن في تعليم البنات هناك ممانعة أن تكون هناك مدارس أهلية، رغم أن المدرسة الأهلية هي تلتزم بالمنهج الرسمي نعم وتحت إشراف المؤسسة الرسمية. جميل. لماذا في تعليم الأولاد يسمح وفي تعليم البنات لا يسمح؟ الجواب: لأن في تعليم البنات هناك جهات دينية ترفض ذلك. وهكذا بالنسبة للمساجد والحسينيات. الحمد لله الآن من سنوات جزاه الله خير أمير المنطقة الشرقية الأمير محمد بن فهد والنائب الثاني وزير الداخلية جزاهم الله خير سعوا في حل مشكلة بناء المساجد في مناطق الشيعة في القطيف والأحساء، ولكن في غير القطيف والأحساء لا زال الشيعة يعانون من هذه المشكلة. طيب لماذا؟ الجهات الدينية. ولذلك أنا أقول مهم جدا أوصلت رسالتك يا شيخ حسن مع طلبة العلوم الدينية حول هذا جميل. الموضوع. أنت أوصلت عدم رسالتك. تحريض أجهزة الدولة على هؤلاء المواطنين الشيعة للانتقاص من حقوقهم. طيب أنت أوصلت رسالتك يا شيخ، وإن كان لم تجب على سؤالي نعم. ولم تجب على سؤال الدكتور محمد السعيدي، سأتنازل نعم. عن سؤالي في مقابل. نعم. من تقصدون يعني ثارات الحسين يعني؟ لا، ليالي ثارات الحسين ليست عبارة مقدسة. نحن لا نعتقد أن أهل السنة قتلوا الحسين، نعتقد أن الظلم والطغيان قد قتل الحسين، وهذا يوافق عليه أهل السنة. الشيخ سعد لديه خطبة نعم. عصماء في هذه، قال أنه نعم. أنا نعم. أستأذنك والشيخ سعد البريك في أخذ هذه المداخلة من الدكتور عوض القرني الذي أكرمنا بهذا الاتصال. أبا عبد الحكيم حياك الله. حياك الله وحيا الله ضيفيك الكريمين، وشكرا لكم على إتاحة الفرصة لي للمشاركة والإسهام معكم في هذا الموضوع الذي يحتاج حلقات وحلقات. وأوجه كلامي لضيفيك الكريمين وللمشاهدين من وراهم المهتمين بهذا الموضوع من جماهير السنة والشيعة. ابتداء أقول المظالم الحياتية أو التقصير في أداء الحقوق أو في التنمية ليست لا في بلدنا ولا في البلدان الأخرى، خاصة بطائفة دون طائفة. نعم. ولذلك المفترض أن نسعى جميعا للإصلاح، وأن نسعى لأداء الحقوق لأهلها وللتوزيع العادل، وأن لا يوظف ذلك توظيفا طائفيا ولا توظيفا سياسيا، ولا يبتز به لا حكومة ولا جمهور ولا وطن تحت هاجس الطائفية أو المذهبية بأي حال من الأحوال. والأمر الآخر الذي أشير إليه أقول إن جماهير أهل السنة في هذه البلاد وفي غيرها من البلاد أصبحوا كثيري الريبة والتوجس مما يحصل من بعض المجموعات الشيعية في العراق ضد أهل السنة، ومما تمارسه الحكومة الإيرانية في داخل إيران ضد أهل السنة وعلى امتداد العالم الإسلامي. ولذلك أنا أقول إن هذه عفوا يا أبو عبد الحكيم، أنت تقول يعني كثير الريبة والتوجس، يعني أنا أتمنى أن تكون أكثر صراحة. أنا أقول إذا كان الناس الذين يسعون لتحقيق مقاصد الشريعة في وحدة الأمة ونشر العدل والبحث عن الحق بالبحث العلمي الموضوعي النزيه والتخلص مما علق بتراث الأمة عبر القرون من صراعات ومن أهواء ومن بدع ومن خرافات لا يدل على الكتاب والسنة، فالمشاهد العملي الذي رأيناه بعد قيام الثورة الإيرانية، والتي كثير من الحركات الإسلامية في العالم ابتهجت بها في أول قيامها، ما مورس بعد ذلك على أهل السنة في إيران، وكذلك يعني المشاريع السياسية لاختراق المنطقة، كل هذا يجعل أهل السنة في كل مكان غير مطمئنين، ويعتقد الكثير منهم أن الطوائف الشيعية في المنطقة إنما هي طوابير تمثل المشروع السياسي الإيراني. أخلص من ذلك فأقول أمامنا قضيتين يعني مع إخواننا الشيعة، قضية ما علق بالتراث، وأنا أعلم أن الشيخ الفاضل الشيخ حسن الصفار وأمثاله دائبين بحكمة للتخلص من السلب في هذا التراث، لكننا نحتاج مزيدا من ذلك، ويحتاجون دعما من عقلاء الشيعة في كل مكان. والأمر الثاني
ألا توظف هذه المجموعات الشيعية لمشاريع سياسية فتسعى لنشر القلاقل في أوطانها وبلدانها. أخلص إلى أن أمامنا العديد من المشتركات، مثلا قضايا الوطن والحفاظ على أمنه وعلى مقدراته وعلى إسلاميته وعلى وحدته وعلى قبلة المسلمين واجب على الجميع. القضايا الإسلامية في كل مكان الذي لا يجوز أن تكون محل تنازع ولا محل توظيف سياسي ولا طائفي،